السلام عليكم. اليوم جيت نحضر لكم طاقة بالحامض اللي تجي رائعة. نمشيو المقادير. عندنا 125 غرام زبدة، 250 غرام دقيق، 70 غرام سكر ثقيل، قبصة الملحة، أصفر بيضة، فاني. نمشيو الطريقة. تنديرو دقيق، سكر ثقيل، قبصة الملحة، فاني، الزبدة. تنرملو الخليط. تنضيفو أصفر بيضة، لما تجمعش لينا الخليط تنزيدو بياض البيض، باش تنجمعو الخليط.
هاي من جمعت لينا العجين. دابا غادي نديروها في بلاستيك غذائي وغادي ندخلوها للثلاجة ساعتين ونطلقاو باش نقرصوها وندخلوها للفرن. هي العجين ديالنا استراحت وجبدناها من الثلاجة، قرصناها ودرناها في الطاوة وتقبناها، ودابا غادي ندخلوها الفرن ودابا نبداو نوجدو في لا كريم ديالنا. تنديرو نشا، تنديرو البيض، سنيدة، الزبدة، تنطربو، تنحركو الخليط بما خلينا الحامض، قشر الحامض، دابا من خلينا الحامض غادي نبداو نصبوه بشويه بشويه ونبداو نحركو. ونديروه في كاسرونه ونرجعوه فوق النار ونبقاو نحركو تي عقاد لينا الخليط. طابت لينا العجين. دابا غادي نصوبو نصوبو الطبقه الاخيره اللي تنديرو فيها بياض البيض وتنطربوه مع السنيده. الشكل النهائي ديال لاطاغ. نتمنى تعجبكم شي الطريقه. بصحه وراحه، الى اللقاء.